أفضل وأسوأ 3 ملاعبية في الكلاسيكو ما بين برشلونة وريال مدريد. نبداو بالأسوأ. رقم 3 مدافع نادي برشلونة باو كوبارسي قدم أسوأ مباراة ليه مع نادي برشلونة. سوء قاطع للاعب هذا في المباراة هذه. كيف المرتبة الثانية نلقاو لامين يامال، أسوأ مباراة منذ تقمص قميص نادي برشلونة. سوء قاطع للنظر، أسوأ لاعب في نادي برشلونة. المرتبة الأولى أسوأ ملاعبي هو جو كونتي، لا يهاجم لا يدافع لا يسنتر، خرج حتى سنتر صحيح، ما عطاه حتى باس صحيحة. أسوأ 3 ملاعبية هذوما بالنسبة لأفضل 3 ملاعبية. المرتبة الثالثة حارس نادي برشلونة تشيزني، قدم مباراة تاريخية ومنع برشلونة من هزيمة كبيرة نتيجة 6-7 أهداف على الأقل بالحق. المرتبة الثانية نلقاو فينيسيوس جونيور، قدم مواجهة ممتازة جدا. كيفاش يخرج بالكرة، كيفاش يجري، كيفاش يعدي في دسم تاعو، بالحق مباراة عالمية قدمها فينيسيوس جونيور. في المرتبة الأولى نلقاو كيليان امبابي، سجل هدف ضيع بيلانتي، وسجل هدف لكن اوفسايد تحسب ببونتو. قلنا انتم في التعليقات هل توافقوني في الرأي أو لا. متنساش اللايك والكومنتير والاشتراك، خاطر برشا كرة تستنى فيك.